2045, it's a year of major political transition in the region of North Africa, Middle East, and Europe. So it's almost like 1945. It's a year of end of conflicts that's happened in the Mediterranean region for a very, very long. There is a lot of very, very positive political events will happen in this year. For example, crisis in Arab country will finally end, like the Syrian crisis, the North African crisis, the Gulf crisis, as well as the Lebanese crisis. Also, there is the terrorist organization of the Islamic State will collapse because of climate change problems. في هذا العرض هذا اللي سميتو النسخة الثانية 2045 حاولت فيه أنني نهضر على البوزيشن نتاع الفنانين في إطار الصراع. يعني تخيلت أن 2045 ك 1945 جديد، بمعنى أنه كان في صراع في المنطقة، وبتكلم عن ما هي البوزيشن نتاع الارتيست في اطار الصراع. يعني حاولت انني نوضع تصور مستقبلي في اطار نوستالجيا، بحكم أننا نتكلم على 45 وكأنني أعيش في سنة 2045 وأتكلم عن الماضي اللي هو حاضرنا كأنه وقت كان جد متميز، لأننا أظن نحن في إطار ثقافتنا دائما مرتبطين بالماضي. يعني بنشوف الماضي كأنه الزمن الذهبي، كانت الأشياء أحسن، كان كل شيء أحسن من اليوم. This is art. This is contemporary art. This is the dynamic. Contemporary art in the dynamic. And this is the dynamic of contemporary art. طبيعة في عملي أهتم بفكرة البحث في موضوع ما من خلال مجموعة من الأعمال، ليس فقط عمل واحد. تقريبا هذه 4 سنوات بدأت هذا البروسيس على أساس أنني نهتم بالعلاقة نتاع الميدان الفني كموضوع في علاقته مع الجيوبوليتيك. يعني مش بس سياسه، بس الجيوبوليتيك نتاع الناحيه اللي كنعيشوا فيها، اللي هي شمال افريقيا والشرق الاوسط والبحر الابيض المتوسط. بس في هذا المشروع حسيت بانه كاين مهم انني اتكلم وكانني في كونفرنس، يعني وكانني في محاضره عشان اشرح شويه اشياء اللي من بعد كل شخص حسب أسلوبه، حسب تفكيره، حسب تصوره، حسب معلوماته عن الميدان بيخلق توازنات ويخلق روابط. The dynamic of contemporary art in the limitation of identity. And this is the Moroccan contemporary art dynamic. يعني بشوف عملي على أساس أنه فريق، كل عمل هو فرد من الفريق، أي عمل بيكمل الآخر. كمثال هذا العرض اللي عملته حاليا، في العرض بتكلم على 3 مقتطفات من عروض عملتها في 2020 و 2019. هذه العروض حاليا أنا بعمل عليها يعني حقيقة. This is 100% of reality. This is 50% of reality.
This is 5 seconds of reality. This is 20 euro of reality. This is 10 euro of reality. And this is capitalism. في المنطقة ديالنا أظن أن الباور لسه في يد الفنانين رغم ظروف الممارسة الفنية، رغم المشاكل من ناحية رقابة وهذا، بس أظن أن الفنانين والمبدعين الفكريين هم الذين يقررون يعني فين غتمشي هاد الديناميكيات الفنية. خاصة أنا أتكلم عن الفن المعاصر، ما أتكلمش عن الفنون الكلاسيكية، بس أتكلم عن الفن المعاصر حاليا في هذه المنطقة هذه.